النقطة اللي غنهضر عليها اليوم شوشرتني واحد شويه، هو واحد السيد سميتو مول كاسكيطه. هاد السيد كنا عرفناه هادي واحد 3 سنين ولا هي 4 سنين. بدا مسكين في واحد البيت رايب، واحد الخاميه وال PC ديالو السلام عليكم اخوتنا، وحنا خوتنا وخواتاتنا وخوتي وخوتي المغاربه، وحنا نو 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 نو. Bon، دار بلاصتو في الويب، حيت عنده ordinateur وعنده الانترنت، ni moins ni plus. قلنا ممكن هاد السيد راه غادي يتطور، غيدير شي حاجة من بعد. هاد السيد لا لاحظتو معايا اليوم تبارك الله صلا على النبي والله يزيدو، حنا ما كنقولوش شي حاجه. شرا بيام، شرا دار، كلشي هادشي على ظهوركم، ولكن بالاخص على ظهورنا حنا، على ظهورنا حنا اللي كيسمينا العاهرات. كيدير des vidéos تبارك الله صلا على النبي، كاع الدواعش كيدخلوا يشوفوا. سمحوا لي ندير تليفوني silencieux. كاع الدواعش كيدخلوا كيعاونوه. Alors هادو شكرا لدوك الدواعش، لان دوك الدواعش هما اللي خداو ليه البيام باش دار الكسيده مؤخرا وهو سكران وكيسب في الرب. كان عاشرت ملحدين وكنت ملحده، عاشرت عاهرات، عاشرت شيخات، عاشرت ممثلات، عاشرت يهود. ما كنعرفش شي واحد كيسب الرب. انا اللي كنعرف كيسب الرب هما الشمكاره. Voilà pour te dire. Bon، كنشوفو في الفيديو ديالو كيسب الرب وسكران ودير كسيده بالبيام اللي شراو ليه المعجبين ديالو ب les vues وب les j'aime ديالهم وداكشي. حتى لهنا ما عنديش انا مشكل. سبق ليه دار واحد الفيديو تريطاني فيه العاهره وسبنا عليا امي ونعليا والديا ونعل كاع اللي بغاو بين على مستوى الحقيقي، وما عمرني جاوبته ولا هضرت معاه، حيت واحد الانسان بغى يسب يسب. انا حتى فلوس المحامي اللي غنخسر عليه بالنسبة ليا انا الا خديت بهم الدواء لواحد المراة مسكينه ميت ليها الراجل وعندها وليدات مريضه بال cancer ولا مريضه بالقلب، الا خديت لها الدواء بدوك الفلوس اللي غنخسر على المحامي ديالو كان احسن بالنسبة ليا. Alors عمرني ما جاوبتو، عمرني ما هضرت. شفت الفيديو ديالو كيفاش خي كيهاجم الفنانة دنيا باطمه، كي قال عليها باطمان عاهره خنزه خيب ما بزاف د الحوايج. الداوديه كذلك ومثال ما خلاش عليها بزاف ديال الحوايج. ما انا ما عمرني ما تسوقت ليه، لان بالنسبة ليا ça existe pas. واحد المريض كيهضر مع شي مرض وبيناتهم داكشي. ولكن la vidéo الاخرى ديالتو جابوه في واحد البرنامج. ما صدمتيني يا خويا. انا كنعرفك ما قاريش وما عنديش مشكل، كنعرفك ماشي مثقف وما عنديش مشكل، كنعرفك حسراف كنتي كتسعى في السطات، و grâce خوكم اللي كان كيصرف عليكم معلم هو اللي كان كيصرف عليكم. كتعرفوا كنا ال salaire ديال المعلم في المغرب كيفاش شنو داير. اليوم الحمد لله وشكرو، عندك دارك بوحدك مفرشها، عندك طوموبيله بي ام، هادشي كله درتيه من الويب. ولكن واش ما سولتيش راسك واحد السؤال؟ واش انت راجل ولا ماشي راجل؟ لان هذيك البيام اللي درتي وهذيك الدار اللي درتي وداكشي كله اللي درتي درتيه على كرامة عيالات، يعني عليا انا، على دنيا باطمه، ابتسام تسكت، على الداوديه، على حنا. خصك تعرف واحد الراجل، حنا عيالات ولكن رجال عليك، لان عمر شي وحده فينا ما خرجت جاوباتك، والقاصحه فيهم والخويبه فيهم راه هي انا. غيسحب لك حتى وحده فينا راه ما عندهاش الوقت. غير pour te dire، والله ما عندنا الوقت لا باش ندخلوا معاك المحاكم. كيف ما شرحت، حنا الفلوس اللي كنبغي نعطيو للمحاكم على واحد بحالك، كاينين الناس بلادنا محتاجين نعطيوهم دوك الفلوس احسن. واللي كيدير الخير راه ما كيقولش اش كندير. حنا راه ماشي من النوع اللي كنمشيو نعطيو 4 ريال وكنديروا معاها سيلفي وكنديروها، اللي كندير شي حاجة بيننا وبين انسانيتنا وبين قلبنا. هذه وحده. ثاني حاجة اخويا، حنا عندنا رجال، حنا عندنا رجال بشلاغمهم. هذوك الرجال بسلاغمهم اللي ما كيجاوبوكش انت ما مسالينش، لانهم كيخرجوا يضربوا علينا تما. حنا لا انا لا الداوديه هي برجلها، كلنا بخير وعلى خير. انت عندك مشكل، عندك مشكل نفساني بيطالي، ما لقيتيش خدمه، درتي الفيديو الاول عايرتي فيه الملك، لقيتي. الناس عجبهم الحال، هذا كيعاير ما كيحشمش. بقيتي كتشوف، بدات جوجل كتعطيك 50 اورو، بدات كتعطيك 100 اورو، 200 اورو، حتى وليتي اليوم تبارك الله كتصور واحد 6000 درهم شهرية من الويب. لقيتيها خدمه، c'est bien. 6000 درهم، لا تبارك الله عندهم الاجازة والدكتوراه في المغرب ما لقاوش 6000 درهم، انت لقيتها. ولكن لقاها ليا خويا بشي حاجة موضوعيه، الله يخليك تناقش معنا شي حاجة بالعقل، ماشي هذيك تتغني الكباري قحبه، هذيك خدمة الزين اللي فيك قحبه عاهره وحياتها. زعما فين هي رجولتك والنخوه ديالك من هنايا؟ زعما علاش ما تعريش على كتافك وتخرج تخدم كيف الرجال وتجي بالليل وتخلي داك الويب وديك الانترنت غير حاجة خضرة فوق طعام؟ وديك خضرة فوق طعام ناقش معنا علمي يا صاحبي، ناقش معنا علمي، ماشي الدوديه وابيضه وزدتي وكملتيها وجملتيها. في اللقاء اللي شفتو كتجبد شنو سميتو عادل الميلودي. واش انت بخير ولا ماشي بخير؟ عادل الميلودي سير وقف معاه في مكناس وشوف جمهور عادل الميلودي شكون. كتقول عادل الميلودي كيغني غير على البيره وعلى الحشيش، وانت خويا فاش درتي الكسيده بالبي ام والفيديوهات ديالك راه في اليوتيوب، اللي ما شافش الفيديو في اليوتيوب يمشي يشوفو راه موجود. انت خويا فاش درتي الكسيده في البي ام والبيره مشتته في الطوموبيل والحشيش والحالة والقيامه، ناض شي حد قال لك اخويا علاش كتشرب الشراب؟ وشرب الشراب كمل الحشيش ماشي الكوكايين، عندك باش ديرها، pardon، عندك باش كمي، عندك باش دير اللي بغيتي، خلي عليك الناس في التيقار. انا هنايا ماشي كنجوجيك ونقول لك علاش درتي كسيده كران، انا ما كنقولش، ولكن اش كنقول؟ علاش انت كتشرب وانت كتكمي وانت كدير الزلات كلهم وكتخرج كدير داك الديب وكتجي قدام الويب وهذوك العاهرات وبيشوهونا؟ واش عطيتي انت للبلاد؟ حنا quand même هازين الارض drapeau ديال البلاد في العالم. حنا quand même الا خرجنا واحد النهارات وقلنا صافي حنا ما باقي بينا لا فن لا والو، بغينا نعتزلو، عندنا رجاله ولد امي اللي هازين علينا القفه. صحابك واش حنا كنصيروا على راسنا ب les j'aime؟ صحابك واش حنا كنصيروا على راسنا ب les vues؟ تا داكشي اللي كتصور صاحبي في les vues كنكمي انا ماربورو في الشهر. خدم معايا عقلك واحد شويه، راك الخنز ديالك قهرنا. هضرت اليوم لانك جبتي واحد الموضوع حساس، قلتي من فن عندنا في المغرب كلهم لا فن، وانت تنقز مشيتي لعادل الميلودي. حق عادل الميلودي كيغني اللي كيشرب البيره واللي كيكمي الحشيش، وخويا وانت ما كتكمي بيره ما كتشرب حشيش، ما كدير حتى وحده فيهم. كمي بيره شرب حشيش باش تعرفوا اني كنكون معصبة كنكون زكالو. علاش ما تكونش راجل خدام في الويب، ناجح لك ال web c'est bien، وجبد لينا خويا، هضر معنا في السياسه، جيب لنا حقائق تاريخيه، ناقش معانا. هذاك الدرهم اللي كتصور معانا حنايا باش كتاكل وبسمياتنا حنايا باش كتاكل وتشرب وتصرف على بنتك ومرتك، جبدوا معانا خويا علمي، يلا وناقش معانا. حنا الحكومة باقا ما مشكلاش في المغرب، الحكومة باقا ما مشكلاش في المغرب. انت قلتي عندك مليون متابع، وهذاك المليون متابع اللي عندك شكون هما؟ راه جمهوري وجمهور الدوديه وجمهور عادل الميلودي وجمهور الاخر وجمهور الاخر وجمهور الاخر. هما باش عايش انت، باش كتاكل. اعري لي على كتافك وخرج صاحبي خدم، اخرج خدم. انا كنعرف شحال من فنان وفنانه اللي سبيتيهم انت قبيلة رجال عليك، وبين قوسين عادل الميلودي سير وقف مع عادل الميلودي في مكناس، وقف مع عادل الميلودي في كازا، وقف مع عادل الميلودي في بلجيكا، في امستردام، في سبليون، وقف مع عادل الميلودي في واحد شوية ديال les pays في العالم. والله ما تسوى بصله، والله جمهور حتى قتلك. هذاك الجمهور اللي كتعاير فيه انت راه ماشي عايرتي عادل الميلودي، انت راه عايرتي جمهور عادل الميلودي. وجمهور عادل الميلودي انا كنعرف بان جمهور عادل الميلودي راه فيه، راه ماشي الشمكره اللي كيقطعوا يديهم. الجمهور عادل الميلودي فيه وفيه، فيه حتى من بحالك انت. وانا كنتحداك انت ملي كتمشي تضرب لك شي نطيرات مع مخك وكتضرب لك بيرات باردين، والله ما ينزل لك النغزه قد عادل الميلودي. لان عادل الميلودي جمهوره الاولي. عنده بزاف ديال ال niveau ديال الجمهور، وهو بحالك انت. دابا انت خويا عادل الميلودي كيغني على الواقعية وكيغني على بحالك. دابا انت ملي كتضرب لك جوج نطيرات وكتضرب لك واحد الربعه نتاع الكويسات، زعما شكون اللي ينغمها لك؟ انت ما منغمهاش لك الداوديه، ما منغمها لك الطلب الاصيل، ما منغمها لك حتى شي حد. كتعاير فينا من محمد السادس حتى لاخر فنان في المغرب، وانت شكون؟ انا بغيت نعرف غير انت شكون. راجل ما نقدروش نصنفوك راجل، فنان بالله ما نقدروش نصنفوك فنان. شكون انت؟ فين بغيتينا نحطوك اللي حنا حتى شي واحد فينا ما عاجبينك؟ انا كنهضر بحرقتي وبحرقت كاع البنات الفنانات، ماشي بوحدي. علما باننا عادل الميلودي سبق حيرني، وعادل الميلودي سبق له قال بزاف نتاع خربقات عليه، ولكن انا كنهضر بالحكمة، كنهضر بال logique، كنهضر بشي حاجة سميتها المنطق. لكن انت كتعرف ولد الحاج المنطق. عادل الميلودي بزاف عليك، لبنى ابيدار بزاف عليك، دنيا باطمه، ابتسام تيسكات، الداوديه، وداكشي اللي درتي للداوديه المكلخ. واش عمرك شفتي الداوديه في شي لقاء عايرت شي حد ولا جبدت شي حد؟ واش عمرك واش عرفتي تاريخ الداوديه ومنين جات الداوديه والتكرفيس اللي دوزات هند الحنوني باش توصل تكون اليوم داوديه؟ هذيك راه راجل عليك الصعد. وسير قلب في تاريخ هند الحنوني شكون هي وكيفاش بدات هند الحنوني ومنين جات. الا كان هذاك التاريخ ديال ديك البنت ما هزش فيك شعره، اذن اخويا سمح لي انت راه ماشي راجل. اللي كتقول عليها قبيلة في اللقاء حقا قالت لك حشومه تقول على السيدة عاهره، وهي ما عمرها مسكينه عايرت شي حد ولا دارت شي لقاء جبدات فيه شي حد. كتقول لها عاهره اللي كتغني بالكباري عاهره. واش عرفتي الجد باباك الكباريات المغرب راه هما اللي هازين لك النص ديال الاقتصاد المغرب معلم. داكشي باش كنقول لك اوليدي الله يرضي عليك وكون منك الكاينه لما تمشي تقرا شي شوية وتثقف.